يعني المرأة اللي لابسة خلخال ما يجوز انها تمشي وتطلع صوت بسبب خلخالها حتى ما تفتن المسلمين. طب كيف التي والكعب طيب تبرز مفاتنها وتبرز أحبابي في الله خدودها ووجهها أمام الناس والناس كلهم ينظرون إليها؟ إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. يا إخواني، الله عز وجل يقول: يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما.